السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا الفيلان. اولا الفيلان كتعني فيرتشيال لوكال اريا نيتورك. الفيلان يعني كنشدو واحد الشبكة محلية وكنقسموها لبزاف ديال الشبكات وهمية، من هنا منين جات فيرتشيال. علاش كنقسمو بزاف ديال الشبكات وهمية؟ شنو الهدف ديالو اننا كنقصو من لي زيكيبمون، ولا نقصنا من لي زيكيبمون يعني نقصنا ما غاديش نشريو بزاف ديال لي زيكيبمون، يعني ما غاديش نخسرو بزاف ديال الفلوس. حيت لا، مثلا هنايا عندي انا في هذا المثال عندي فيلان 10 وفيلان 20، يعني قسمت الشبكة ديالي جوج شبكات وهمية. يعني الا بغيتي جوج شبكات افتراضية، يعني ما تكونش وهمية، ما غاديش تخدم بالفيلان، يعني خاصك هنا تزيد لي زيكيبمون. فوالا. دابا في هاد التمرين هذا عندي البي سي 1 و بي سي 2 غندخلهم الفيلان 10 اللي فيه الجيستيون، وعطيتو لادريس اي بي 192.168.1.0، هادي لادريس ريزو سلاش 24. والفيلان 20 عطيتو في اللي كيدير الكوميرس عطيتو 172.0.0 سلاش 24. فوالا في البي سي 3 و البي سي 4 في الفيلان 20. دابا غادي نشوفو الكونفيغوراسيون. اولا ندخلو enable configure terminal. دابا في مود كونفيغوراسيون جلوبال شنو غادي ندير؟ غادي ندخل الفيلان 10 وفيلان 20، غادي نكرييهم في هذا السويتش هذا. فيلان لا كوموند هي فيلان، ونكتب الرقم ديال الفيلان اللي بغا ندخل. فوالا هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا من واحد حتى 4094. فوالا غندير فيلان 10 اللي بغيت ندخل انا عندي في التمرين، وغادي ندير نيم، غندير فيلان 10، غندير لا جيستيون. اوكي غندير اكزايت، غندير فيلان 20 نفس لا كوموند نيم كوميرس طري اكزايت. دابا دخلت الفيلان كرييتهم في هاد لو سويتش. دابا بقى ليا غير ناكسيدي هاد البي سي 1 والبي سي 2 في فيلان 10، والبي سي 3 و 4 في الفيلان 20. غادي نشوف هاد البي سي هذا البي سي 1 من بور غادي ليا البور فاست 0/1. فوالا ندخل لانترفاس فاس ايثرنت 0/1، غندير الكوموند سويتش بور مود اكسس سويتش بور اكسس فيلان 10. فوالا اكزيت. ندخل دابا لهاد البي سي هادو حتى هو غادي ندخلو لفيلان 10 كيف ما غادي تشوفوا. غادي ليا البور فاس 0/2. دابا خصني ندخل لانترفاس فاس 0/2، ندير لي سويتش بور مود اكسس نفس لا كوموند سويتش بور مود سويتش بور اكسس فيلان 10 اكسايت. دابا نشوف البي سي 3. البي سي 3 غادي للفاز 0/4. ندخل لانترفاس فاز 0/4 وندير لا كوموند سويتش بور مود اكسس سويتش بور اكسس فيلان 20 اكسايت. ندخل دابا البي سي 4 في بور كليكين في البور فوالا البي سي 4 اللي عندي فوالا. المهم بي سي 4 راه دخل لي دابا في فيلان 20، والبي سي 3 اللي عنده 0/3 غندخلو حتى هو في الفيلان 20. انترفاس فاز 0/3. فوالا سويتش بور مود اكسس سويتش بور اكسس فيلان 20. يعني دخلت الانترفاس 3 والربعة في 20، ودخلت جوج والواحد في 10. يعني الواحد فاس 0/1 وجوج دخلتهم في الفيران 10، والثلاثة والربعة دخلتهم في 20. فوالا. دابا غادي يبقى لي نعطي لادريس اي بي لي ماشين. غادي ندخل لهاد بي سي 1 نعطيه 192
طيب بروميير ادريس طيب 192 168 واحد واحد لو ماسك بار ديفو. بي سي نعطيه 192 168 واحد جوج فوالا. بي سي 3 طيب 172 16 0 واحد فوالا. هذا نعطيه 172 16 0 جوج فوالا. كيف ما غتشوفوا دابا الكونفيغوراسيون هي هاديك. غيبقى ليا غير نتيستي نشوف الميساج واش غيدوز من بي سي 1 لبي سي 2. نورمالمون خصو يدوز، علاش؟ حيت كاينين في نفس الفيلان كيف ما كتشوفوا، كاينين في نفس الفيلان، فيلان 10 فوالا. ونشوف الميساج واش غيدوز ما بين بي سي 3 و بي سي 4 اللي كينتميو هما نفس الفيلان. فوالا الميساج داز. غادي نشوف واش الميساج غادي يدوز ما بين دو فيلان ديفيرون. نشوف ما بين بي سي 1 و بي سي 3. فوالا الميساج ما غادي يدوز، علاش؟ لانهم ماشي في نفس الفيلان. فوالا هادي هي لا كونفيغوراسيون ديال لي فيلان.